يا مجدي انا هسألك نفس السؤال ليك انت دلوقتي لو انت في وقت ما من 10 سنين اضطهدت في مصر وكنت انت سنجل يعني مش متجوز، وجيت هنا امريكا ولقيت واحده بنت حلال مصريه حامله الجنسيه المصريه، مصريه ومسلمه او مسيحيه او اي واحد مسيحي، عشان برضه ما الناس ما تقولش ان احنا بنفرق ما بين المسيحيين والمسلمين، احنا كلنا اخوات وكلنا مصريين ماشي. واتجوزت الانسانه ان كانت مصريه مسلمه او مسيحيه على ديانتك، انت خلفت هنا اوتوماتيك ابنك ده او بنتك من يعني انت مالكش اختيار، هيبقى امريكاني وهي اصلا امريكيه، فبالتالي انت بعد وقت معين هتبقى امريكاني. ذنبك انت كل ده، انت ذنبك ان انت ما ينفعش ولا تنتخب كرئيس ولا تنتخب وتقول صوتي اهو وانا عايز ادلي بيه، ده ذنبك، كل ده ذنبك. ليه كل دوت؟ ما نسهلها يا جماعه. انا اسف بس اكتريه الشباب في مصر 90% من الشباب لما بتسمع كلمه ترقية وهي قاعده على القهوه بتتخيل ايه؟ انا اسف يعني الدستور بتاعنا ده لو كان كده خلاص يبقى نشيله ونحط حد تاني، ما نقعدش نرقع فيه، لان انا ما اقبلش ان الدستور بتاعي يبقى مستخدم. وحضرتك تكون وصلت المعلومه، مش عايز لا وهو من جد كان مستخدم ومستخدم ابشع استخدام كمان. بالظبط كده. انا بقى ما عنديش استعداد ان انا اتعامل ان الدستور زي دوت هو اللي يمشي لي حالي بعد كده. ازاي طيب؟ ولا يا يامن ولا بشكل مؤقت. بسمعه يقول لك لو ابويا طلق امي هشك فيها. طب يعني ده كان افيه كوميدي. انا بتكلم دلوقتي على دستور بلدنا، ارقعه ليه؟ انا هشيله خالص واحط دستور. انا عايز اسال سؤال واحد بس، انت ليه مانعني ان انا اصوت؟